انا اسمي هبه فوزي، مهندسه معماريه. قريت على الفيسبوك عن المسابقه بتاعه سكين ارت. انا بصراحه كنت مهتمه اصلا ان انا ابتدي اتعرف على المجال اول ما عديت ال30، فلقيت المسابقه بتاعه سكين ارت، ففضلت اني اتعامل مع الناس، اشوف المكان، اشوف الدكتوره، اشوف ايه طريقه الكلام، ايه الحاجات اللي انا ممكن اعملها اصلا عشان بشرتي وكده. فبصراحه قلت المسابقه دي فرصه كويسه ان انا ابتدي اتناقش مع حد كنتش قادره اخد الخطوه دي اصلا. بس المكان ما شاء الله جميل جدا، والتعامل بتاع الناس كله ظريف، والناس كلها ناس ذوق محترمه، وان شاء الله خير.